عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم والف الف مرحبا في القناه الجديده ديالي. انا والاخت ديالي هي اللي غادي تكون مكلفه بها ان شاء الله، كيف ما شفتوا في الفيديو اللي في القناه الاخرى. كيف ما قلت لكم بزاف ديال الناس قالوا لي ما تحطيش، ما تبقايش تحطي الحوايج مع يعني مع لي غوتين، كنتبرزطوا من الاحسن تكون قناه بوحديتها ندخلوا ليها ونشوفوا الحوايج الجديد والتقديه وداكشي. المهم كانت صراحه فكره اللي زوينه وطبقتها وفتحت قناه، وغيكون اول فيديو هو هذا. كنبغي نرحب بكم كاملين واحد واحد، وحتى الكليان ديالي والناس اللي متابعيني والناس اللي كيشجعوني بزاف، اللي دائما اي حاجه حطيت في يديا كيساندوني فيها وكيقول لي غير سيري راه ان شاء الله غادي توصلي. والحمد لله بكم وبالدعوات ديالكم وبهضرتكم الزوينه الحمد لله غدا كتيسر. المهم كيف المهم السلعه وصلتني اليوم، السلعه اللي كانت اكثر من المره الفايته، من هاد الجليبه هذه اللي قيست. زويونه واخا الشال ماشي ما جايش معاها، ولكن المهم غير درتو لانه ما عنديش شي لون في شي شال في هذا اللون. المهم غير لبستها باش نوريها لكم. كيف ما كتشوفوا ها هي صيفيه وتوبها غزال ورخيصه. هذه هي الحاجه اللي بغيت نهضر لكم عليها، لانه كنديروا اثمنه مناسبه في متناول الجميع، يعني يقدر اي واحد ياخذ ابتداء البيجامات ابتداء من 70 درهم. بيجامات ولي زوينين، ودخلوا للتعاليق وغتلقاو الناس اللي غياخذوا غادي يدخلوا وغادي يكتبوا تعليق كيف جاتهم السلعه اللي خداو، واللي خداو في المره الفايته عاودوا خداو في نفس النهار كي وصلاتهم السلعه عجباتهم وعاودوا كومونداو ديك الساعه، ودابا راه جبت لهم السلعه ديالهم. المهم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، وكنبغي نرحب باي واحد دخل جديد للقناه، واي واحد مساندني، او اي واحد خلى لي تعليق وخلى لي جيم وتفرج في لا فيديو من الاول حتى الاخر. وكنتمنى يا ربي نكون خفيفه ظريفه على قلوبكم والله يسهل على الجميع يا ربي. المهم البنات غادي نبدا ان شاء الله على بركه الله. اول حاجه نوريكم هذه الفراشه اللي تشوبها صراحه زوين، قيستها جاتني زوينه في اللبسه. كيف ما كتشوفوها هي. اللي بغات تشوفها ملبوسه تواصل معنا في الانستغرام وغادي نصيفطوا ليها التصاور والثمن. بالنسبه للفيديو ما غاديش نعطلوا عليكم، اليوم كنصوروا الصباح غادي نحطو باش اللي عجبتها شي حاجه تواصل معنا باش نلقاوها ليها. شوفوا عاوتاني هاد الكاندوره اللي غزاله موديل جديد فن، فيها طرزه في الجناب، وهذه راه طاي اكس ال يعني راها وافيه بالنسبه للناس اللي كيخافوا منها انها تشرب. وبالي انا التوب ديالها زوين ما يشربش لانه غليظ والله اعلم عاوتاني، ولكن راها وافيه. مهم هادو الجلالب، شوفوا هاد الجلابه خفيفه صيفيه زوينه في هاد اللون غوز بيبي، التوب ديالها ديال الصيف زوينين البنات. ورخا كاين الرخا. شوفوا عاوتاني هاد الجلابه بالتوب ديال اللولان غليظ، صاله مخدانيه كما كتشوفوا. كلهم تصورت بهم البنات لابساهم. اللي بغات تشوف شي وحده تواصل معايا انا في الانستغرام، انا نخلي لكم الانستغرام ديال اختي وتواصلوا معها حيت هي اللي غادي تكون مكلفه بهاد القناه هادي. عاوتاني كاينه هاد الكاندوره بالنسبه لدوك الجلالب البنات راهم ستوندار. هادي لا، هاد الكاندوره دوبل اكس ال. شوفوا كيفاش مخدومين متقونين، وهي هذيك دوبل اكس ال يعني وافيه. صافي البنات غنوريكم هاد البيجامات. هذا شوفوا هذا موديل واحد طلب ليا 4 الوان، غادي نخلي لكم وحده شوفوها. بالنسبه لهاد البيجامه ديال الناس كبار شويه اللي بغات تاخذ لامها ولا عجوزتها. هانتوما هاد الطاي هادي اكس ال. شوفها زوين بارد. انا اهم حاجه يعني كتهمني هو ان الانسان اللي خدا من عندي شي بياسه ما نتحاشمش انا وياه، يعني يكون واخد البياسه وهو مرتاح. هذه هي وريتكم. كاين هاد القناضر هادو ستوندار، هادو كاينين حتى هما بكميه كثيره.
ان شاء الله دابا تيقولوا لي البنات، تيقولوا لي بقيت تاخدي لنا السلعه، بقيت تاخدي الزايد، ما بقيتش تجيبي غير سيغ كوموند. ان شاء الله داكشي اللي غادي ندير. شوفوا هذه حتى هي، شوفوا اكس ال ولكن وافيه، يعني على حساب الثوب هذا كيكون كيشرب. مبرده، عليا ما بغيتش تبرد. كاين هاد البيجامات هادو ديال السروال اللي رخاصين، قلت لكم ابتداء من 70 درهم. هادي ما عقلتش الثمن ديالها. كاينين هادو، هاد الموديل هذا حتى هو اللي زوين. انا ما عرفتش واش كنعرف نبيعو نشري ولا لا، خصكم راه جديده في الدومين، يقبلوا عليا اللي قلتو مرحبا. شوفوا البنات السروال كيكون ديالهم وافي والثوب غزال، ثوبهم غزال. شوفوا البنات غير اللي ما بغاش تبرع راسها، بيجامات واعرين. كاين هذا الموديل هذا، كاين هذا، هادوكم البنات. انا غادي ندوز نوريكم الموديلات ديال نصكم. نمشوا راه ما نطوي. هانتوما بالنسبه لي طاي راه هادو ستوندار، ولكن كيف ما كتشوفوا راهم وافيين. كاينه هذه البنات 3 كار، حتى هي غزيوله، شوفها زوين 3 كار وبالسروال. كاين هذا الموديل هذا ديجا وريتو لكم في الفيديو اللي فات، وعاود فاش شافوا البنات في لا فيديو عجبهم وبغاوه، ولقيتو ليهم مازال، خديت ليهم من 3 البنات بغاوه، خديت ليهم هكا. كاين البنات كاندوره ديال الرجال، كاندوره باك يعني رجالي بالمقاييس البلغه وبلي طاي ديال الكاندوره، ومعاه ريحه بارفان ومعاه ديودورون كما كتشوفوا. ها هي اللي بغات تشري لباباها ولا شيخها ولا راجلها. هانتوما العيد الكبير قرب، باك كامل مكمول. يا بنات نوريكم، جاتني في هاد الكوموند جوج ديال التواب كما كتشوفوا، مليفه بروميان، يعني بروميير شوا الطرزه، كتجي في الصدر وكتجي في الكمام بالشار ديالها. كاين بنات هاد الصنيبلات هادو فنين، شوف كيفاش دايرين لا كاليتي ديالهم. كاين في هاد البلو سيال، كاين في البلون، كاين في النوار. هانتوما البنات كاين حتى واحد لا كولور وحده اخرى في لورانج، ستيل واحد اخر هذا، غزيولين ديال الصيف ديال هاد الوقيته هادي. كاين هاد البيجامات البنات هما لي طوالين، حتى هما ستوندار باردين بردين. كاينه هادي في هاد اللون، وكاين اللون الاخر ديالها هاد الكري هذا. كاين البنات هادو 3 بياس اللي ديجا وريتكم في الفيديو اللي فات، غادي نوريكم عاوتاني. هانتوما فنه هادي الثوب ديالها غزال. هانتوما السروال و 3 بياس بواحد الثمن اللي خيالي، طلبوها البنات بزاف. نوريكم الثوب الاخر.
هانتوما الفولاره والصاك، ها هو الصويك، ها الفولاره، ها الثوب، هاي الزواقه اللي في الثوب. نوريكم ها هي هاد البيجامه هذه حتى هي اللي زوينه، ستيل جديد، السكم بالسروال، فيها لي طاي، هذه الطاي واقيلا ال طاي ال هذه. كاين عاوتاني هادو اللي حطيناهم البارح وعجبوا البنات بزاف، هادو هما اللوينات ديالهم. نفتح لكم شي وحده، ها هو السروال ديالهم، هما نصكم يعني صيفيين، فيهم الصاف. هانتوما صافي البنات، واقيلا هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين. المهم حليت كلشي اللي ديجا حليتو، ما عاودتش حليتو. هنا مازال عندي 7 ديال الشينات لانهم كانوا طالبين لي شي حاجه اخرى باقا ما ديتهاش ليهم، غدا ان شاء الله عاد الليفري. صافي هادشي اللي كاين. المهم البنات غنخليكم دابا ان شاء الله فيديو جديد مع السلعه، مع الجديد ومع التقديه اللي غادي نتقداو. وكنشكركم عاوتاني وكنعاود نشكركم لكم بزاف على ثقتكم فيا وعلى اي حاجه كتبتوها ليا، سواء في الانستغرام ولا في واتساب ولا في يوتيوب. شكرا لكم بزاف ونخليكم على خير. واللي اول مره غيدخل لهاد القناه يعني يلاه يعني ما غتكون مازال جديده، يلاه باديه، بارطاجيوها مع الناس اللي كتعرفوا، حيت غيكونوا فيها بزاف ديال المفاجآت، بزاف الحوايج اللي غادي يعجبوكم. يلا نخليكم في امان الله يا ربي.